السلام عليكم اصدقاء، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بصحة جيده. كي جاكم الميساجات والعيبات والتمثيل؟ ها كي جاتكم؟ ها إيه؟ donc بلا شك عرفتوا الموضوع اللي غادي ندويو عليه ان شاء الله اليوم في هذه الحصة مع عند الحصص والعيبات في هذا الفيديو هذا الزوين ان شاء الله اليوم. المهم متبعين واحد السلسلة ديال الفيديوهات كندويو على العلاقة ديال التلميذ مع الاصدقاء ديالو في القسم. دوينا déjà على كيفاش يتعامل التلميذ مع الاستاذ الا كان شي استاذ ماشي تلهيه وكذا وهذه. باقي غادي ندوي على كيفاش يتعامل التلميذ مع الوالدين ديالو، الا كانوا والدين مزيانين ولا الا كانوا والدين شي حاجة فيهم شي حوايج ماشي تلهي ولا شي حاجه. غندوي على جميع المواضيع ان شاء الله اللي كيتعلقوا بالتلميذ، يعني المركز ديال الدائرة هو التلميذ، وغنشوفوا المحيط ديالو كامل. كل فيديو ندوي على حاجه. اليوم غادي ندوي على واحد الموضوع déjà دويت عليه في القناة الاولى ديالي ديال ربيع غزواني، اللي هو فهاد مؤخرا فهاد نقولوا شي 4 سنين بحال هكاك، 3 سنين، في المدارس ديالنا ولات واحد كانت شحال هادي، ولكن ولات واحد العياقه زايده، ولا واحد التفاخر، ولا واحد ال يعني شحال هادي كان الانسان ملي مثلا كتلقى مثلا شي تلميذ في الثانوية كاملة ولا شي تلميذ في ال collège كامل مثلا كيكمي ولا كيدير شي حاجه، كتلقاه معروف وبنادم ما كيحملوش وكتلقاه كيتخبى باش يدير داكشي. دابا لا، دابا كتلقى تلاميذ نقيين، والله تلاميذ نقيين، والديهم نقيين، اسره ديالهم نقيه، وكتلقاه كيدير هادشي، وماشي كيدير هادشي، كيفتخر به. تلقاه كيلوحها في story في الواتساب، كيجمع صحابو هما اللي يشوفوا story وكيلوحها في story في الواتساب، كيلوحها في انستغرام. كتلقى في الساحة بالعاني كيجبد البريكه، فهمتي؟ الدراري كيديرين بخير؟ واحد ستيلو مع البريكه هذيك، كاين شي واحد الكارو ليه، فهمتي؟ ولات واحد العياقه ولا بنادم باغي يفتخر وباغي يعيق بشي حوايج اللي ما كيعيقش بهم بنادم. التدخين مضر بالصحه. التدخين واحد الحاجة كتدخل للريه ديالك كدا هادي، كتولي ما كتبقاش عندك الطاقه. انت الا كنتي راجل، تصنت معايا مزيان، الهدف ديالنا حنا الهدف ديالنا هو تكون راجل، ياك؟ تكون عندك 25 30 عام مثلا، تزوج، يبغي شي واحد يحقر لك على مرتك تشدو تبطنو تسلخو، فهمتيني؟ يبغي شي واحد يحقر لك على بنتك ولا على ولدك، تولد ولادك تشدو كدا. تكون كبير مثلا، تكبر دير 40، دير 50، دير 60 عام وتبقى شاد في راسك، فهمتيني؟ تبان تلعب كره، تمشي تجري، تمشي دير كدا، تبقى واحد القوه، فهمتيني؟ هاد القوة ديالك انت، هاد القوة هادي فاش كتبدا تكمي الكارو ولا كتبدا تكمي الشيشة électrique ولا ال cigarette électrique ولا كدا، كتبدا تطيح في القوة ديالك. دابا كان بعض المرات كنلعب كره مثلا، دابا انا كنلعب كره من الحد لحد وكنلعب، انا عندي تبارك الله تقريبا 28 عام. بعض المرات كنلعب مع شي دراري ما عندهم 19 عام، 18 عام، اقسم بالله كتكون غادي كندفع كره كنجري عليه، كنسبق عليه كره وكنجري هو 15 دقيقه، فهمتي كيف كيلعبوا معنا؟ بعض المرات الرجالة عندهم 40، 50، اقسم بالله العلي العظيم كيلعب معنا واحد الراجل عنده 55 عام، اللهم بارك، الا سبق كره وجرى بلا ما تتبعو ما غاتشدوش، ولا مشى تا coup franc على لك بحال هكا بحال ضربك شي حيط، فهمتي؟ فهمتي؟ ما كيكمي ما يشرب ما يدير حتى شي حاجه، واش فهمتوني؟ حنا دابا الدولة ضاغطة علينا، ال système ضاغط علينا، الناس ضاغطين علينا، العائلة، الصحاب، الجيران، كلشي ضاغط. نزيد انا نضغط على راسي، نزيد انا نفجر راسي، واش فهمتوني؟ المهم الموضوع ديالنا ديال الاصدقاء اليوم ديال هادشي ديال ما المهم يبان لكم فيديو كليبات ديال الروابا ولا يبان لكم افلام تفرجوا في بنادم كيجلس كيبغي يفكر، كيشد كارو كيشعلو، وتبقى تقول واو زوينه. لا لا لا، بغينا نريح، نبغي نشد السون، نشعل الشميعه ديالي طفات، عرفت؟ مال شمعتي طفات، شعل الشميعه ديالي انا. بغا ياك بنادم كيشعل كارو باش يشد السون، فاش كيبغي يفكر ولا كيبغي يقرا ولا كيبغي يدير كدا ولا هادي كيشعل كاع. انا كنشعل الشمعة ديالي، كنجيب قهيوه ديالي، كنجيب كويس ديال اتاي بالنعناع يا سيدي، ونجلس ونشد اتاي ديالي ونبريباري ليا ونحفظ ونفكر وكذا وهادي. soit فاش كنت كنقرا في السابعه، في الثامنه، في ال quatrième، في préparation ديالي ال quatrième الجهوي، soit ال préparé ديال الجهوي ديال ال sixième، préparation الجهوي ديال الوطني، في la fac. عرفتي في la fac فاش طلعت انا نقرا في la fac، وقيلا انا بوحدي اللي ما كنتش كنكمي، كلشي كان كيكمي، كيمشيو كيريحوا. كانت عندنا وسط la fac كاينه buvette كتسمى buvette، اللي هي واحد القهوه. صغيرة كيكون فيها الماكله، بيموات، القهوه، الموناضه، العصير، كذا. فاش كتسالي شي حصة ديالك ولا هادي كتدخل ديك القهوه، كاين اللي كيحفظ، كاين اللي وكلشي جابد كوارا وكيكميها، اللي كيكميها، اللي عياقه، اللي زعما راه واعر، زعما كيكمي كذا. كنمشي انا كنتكوانا في واحد البلاصه، نجبد الكتوبه ديالي، نبدا نبريباري ليا، حاط حدايا قهوة ولا حاط حدايا اتاي، tranquille، دير les oreillettes في ودني باش ما يصدعونيش، ها اللي با كيغوت، ها اللي با كذا، tranquille خدام على راسي. ياك بنادم كيكميها باش يشد الستون، انا باش كنشد الستون، انا كنشد الستون بهادشي. فهمتوني اصدقاء؟ نشوفوا واش الفيديو كيصور. واش متفقين معايا اصدقاء؟ donc كون نقي، نكون انا نقي ونبقى ديما، فهمتي، براسو. بنادم يكمي ما كيبان. دابا انا فاش كيبان لي شي واحد مثلا شي دري قدي ولا هادي، مثلا دابا بعد ما كنكونوا لاعبين كره، كنكونوا لاعبين مع شي فرقه اخرى، اما الدراري اللي كيلعبوا معايا في الفرقة تبارك الله كاملين ما كيكميو، الصلاه، الدين، خدامين على راسهم. كاين ناس مزوجين بخير، اسره tranquille، كاين دراري صغار تبارك الله عندهم الباك، عندهم la fac، عندهم كذا، كيلعبوا معايا في الفرقة ديالي اللي كنلعبوا. بعض المرات كنجيبوا شي فرقه اخرى، كنلعبوا مع شي فرقه اخرى، وكل مرة وكيفاش. بعض المرات كيجيو نقايه، بعض المرات كيجيو شي وحدين مسخين، كيوقف حتى هو قدام قبل ما يبداو الماتش ويجبد كارو، بدا يكمي هكاك. الدراري كمي واحد كوارو، انا زعما راه زعما راه غنشوفو انا كيكمي، غنقول واو واعر، واو اجي نتصور معاك، اجي نديرو سيلفي، واو. وانت سير بحالاتك، وانت سيره، وانت تقاتل، خدم، قرا ليا، تقاتل ليا، قرا ليا، طور من راسك، دير هادي ودير الفلوس ودير الحوايج ولبس وافتخر بالطوموبيل، افتخر بانجازات درتهم، فهمتي؟ درت شي لعيبات، درت دار، درت طوموبيل، تزوجت، فهمتي؟ درت مشاريع، درت كدا، درت هادي. هذاك الشيء اللي نفتخر به، ماشي نفتخر انا بكارو. واش فهمتوني اش باغي نوصل لكم؟ donc هذه رساله، الله يرحم لكم الوالدين، راه كلشي باغي يخسركم نتوما. كندوي معاكم نتوما التلاميذ. كلشي مقاتل باش يخسركم، كلشي مقاتل باش ما توعاوش، كلشي مقاتل باش نتوما صحتكم تخسر، باش صحتكم تخسر. كتشوفوا السبيطارات كيفاش دايرين، انت غتزيد تكمل كارو، والله ضرب لك الريه ولا شي لعيبه، والله ما تلقى فين تداوى، والله ما تلقى فين تداوى، راه ما كاين لا سبيطارات لا والو. واش فهمتوا؟ كلشي باغي يدمركم وكلشي باغي يطيحكم، ما تطيحوش في الفخ. فهمتوني اصدقاء؟ قرا وتقاتل وعمي لهم العينين بالانجازات ديالك. فهمتوني اصدقاء؟ بالانجازات ديالك، ماشي بالكارو وكذا والو. ولا بان لك شي واحد، شي صاحبك ولا شي واحد في المدرسة كيكمي ولا هادي، ماشي تقول واو، لا بالعكس، تقرب منه وحاول انك تنصحو الا كان كيتنصح، فهمتيني؟ اذا دير المحاولة ديالك، حيت حتى هي غتاخذ على الاجر. شي الا بالك شي واحد مثلا شي يكمي ومشيتي عندو قلتي ليه صاحبي وحيد هادشي وانت باقي صغير ونقي وهادي وتبارك الله كتجيب مزيان في ال maths وتبارك الله وكذا، راه كدير على الاجر. واخا يقمعك تيقول لك تسير في حالاتك ولا هاني، ديتي الاجر، ديتي الاجر من عند الله سبحانه وتعالى. فهمتوني يا اصدقاء؟ donc الله ييسر لكم ان شاء الله. وانا عارفكم انا كاملين، تقريبا كاملين، ما فيكمش هادشي الناس اللي كيتفرجوا فيا، ولكن الحاجة كتبقى تحفر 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 في دماغك حتى واحد الناس تقدر ديرها. يعني كتبقى تشوف فيديو كليبات الروابا.